ما يحلش المولد من غير عصيدة الزقوقو، العصيدة الزمنية، عصيدة العادة والعوايد. اليوم باش نعطيكم ma recette لعصيدة الزقوقو كيفاش تجيكم ناجحة من أول مرة بمقادير مضبوطة. في recette اليوم باش نستعمل السطل هذا اللي حاضر ومصفي، باش نزيدو الماء، إترا ماء، باش نضربو بال mixeur plongeant ونخليها على جنب. تويكا باش ناخو 250 غرام فرينه، باش نزيدهم إترا ماء، كيف كيف باش نضربه بال mixeur plongeant. والخليط اللي تحصلنا عليه باش نصفيه بغربال الشعر بالطريقة هذه. باش نزيدو للخليط الاولاني متاع الزقوقو والماء، باش نخلطهم ونحط نطيبهم على نار هاديه. وكيما تشوفوا لهنا العصيده بدات تعقد، وقت اللي تبدا تبقبق وتعمل اك القشرة الفوقانيه، الوقت هذاك نزيدها السكر. وباش نفوحها بزوز مغارف كبار ماء عطرشيه. ناخذ شوية من العصيده في صحفه صغيرة ونخليها تبرد ونشوف ال texture نتاعها، كان عجبتني نطفي عليها ونحطها في الكيسان ونخلي الكيسان تبرد. اذا كان العصيده جاتكم جاريه، تاخذوا زوز مغارف نشاء عليهم زوز مغارف ماء كبيرة وتخلطوهم وتزيدوهم العصيده، واذا كان جاتكم عاقده تزيدوها شوية ماء وتخليوها تغلي شويه. وما تنسيوش باش تسجلوا ال recette هكاك ترجعوا لها وقت ما تستحقوها.